بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الناس ديالنا، تبارك الله عليكم، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير، في صحة جيدة ولله الحمد. اخوان ديالنا، عندنا هنايا شي سويكات غادي نبارطاجيهم معكم، كنا جبناهم مرة اخرى، بزاف الدراري طالبينهم منا. المهم جاونا جوج الحبات حاليا وهذا واحد، وباقا مازال منهم واحد الكمية قليله، ما كاينش بزاف، maximum غيكون واحد خمسة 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 هما اللي غادي يكونوا، يعني اللي غيكتبوا له صحته راحته. هذا بحال داك السيكان ديال الايفيا، كيجيو من القاعده، كيجي قوي من الداخل. هذا كتدخل فيه الطابله ديال ديكاتلون، عنده الجيومه من هنايا، الظهر ديالو ديك qualité بلا ما نهضروا عليه، اخر professionnel، شي حاجة top، اللهم بارك. وهادو هما اللي كنا جبنا لكم مرة اخرى ديال التورنامون، او اخر السيكان اللي كاين، كيتسمى عند دايوا. هذا كيجي خاوي، كيجي هذا كتجي معاه غير هادي ديالو، كما كتشوفوا كتعرفوهم، كيجي خاوي. ال sac كبير تبارك الله، راه من كيتنفخ كبير. هذا هيدا، وهذايا واحد ال sac شيمانو د المشطرات، هادو ال original الاخوة، شي حاجة بلا ما نقول لكم. الكبير د كيجي فيه 18، 3 6 9 و 9، 18 حبه. وكاين هذا الاخوان بحال هذا ديال التورنامون حتى هو، هذا كيجي عامر، كيتباع عامر، عنده هديه ديال الموليني، كيجيو فيهم جوج بوشيطات حتى هما التورنامون ديال الموليني، وكتجي واحدة ديال les bobines كبيره، دوز لك بزاف ديال البوبينات، وكتجي فيه كنظن هديه l'accessoire ديال ال plomo. هادو هما كذلك جوج l'accessoires وديال plomo، وكيجي فيها هذا ديالو، يعني هذا هذا ال sac كيمشي هيدايا كامل، كلشي ديالو راه برا، المليح د المليح د المليح. انا اللهم بارك، خمسة بوشيطات هادي كتجي مع ال sac هيدايا. المهم كتخص ستة الاكسسوارات والصويك ديالنا. وهذا ما كان الاخوة، اللي بغاهم مرحبا به، وباقي داخلين فيهم واحد البركة قليله. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.